السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ راكم غاية لاباس؟ الحمد لله يا ربي. ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو تاعي يلقاكم بخير وعلى الف خير، وان شاء الله يا ربي يكونوا ولادكم فرحكم بالنتائج تكون مليحة وايجابية، ويا ربي ان شاء الله يدومها افراح. المهم ان شاء الله بديتكم بهذه الطاقة الايجابية تاع الصباح. دايما نعودكم على هذه الطلة الشابة واللي تعطيكم نشاط. المهم نرحب كاع بالمشتركات الجدد اللي دخلوا القناة تاعي، قناة كويزين ندوش. ونقول مرحبا تاني اللي شافوا القناة تاعي لأول مرة، نقول لهم تفضلوا عندي في القناة، وتفضلوا تاني بالاشتراك فضلا وليس أمرا، وبالجام تاني لأن الجام تاعكم يهمني باش الفيديو تاعي يتبارطاجا الفئة بزاف. المهم قبل ما نبدو في الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، نبدو بسم الله على بركة الله في الروتين تاعي ولا في الوصفة تاعي. نبدو في المقادير كما شفتوا راني وريت لكم غادي نديروا اليوم الطورنو تاع العاده والعوايد تاع الزمان بحله جديده، واللي راهي بحرت لها باش تدي معاها لدارهم في هذه العطله. ما صابتش تدي دي غي طورنو حاجه شابه وبنينه تاني، ونتقهووا به دائما. هو زعما هو الكاطو، تبان ليه هو المخير في الحلويات الاخرى. نبدو بسم الله على بركه الله في المقادير. كما شفتوني في طريقه التحضير الاولى بديت بكيله تاع بيض تكونوا قالعينه من الفريجيدير من قبل، ما تخلوش بارد، راكم عارفين باش يجيكم الطورنو شباب تاني اللي قد تكون اساس البيض يكون شويه درجه حراره المطبخ. درت كيله تاع بيض، نتوما وين وصلت الكيله تاعكم المقدار اللي تبغوا تكيلوا به، كيما انا دخلت لي 7 تاع الحبه تاع البيض، وانتم صغروا الكيله كيما انا خصني. كيما نقولوا كميه كبيره باش يتقهووا بها، راني دايتها معايا في هذه العطله. ان شاء الله يا ربي نصيب الاهل تاعي بخير، وان شاء الله تاني نتوما اهاليكم تلقاهم بخير وعلى خير، وتوصلوا بخير وتجوا تاني تولوا لدياركم بالف خير. المهم بدينا قلت لكم بالكيله تاع البيض، وقبل ما نديروا البيض دائما ما ننسوش القرصه تاع الملح اللي قلت لكم اللي تصحيح الذوق، هذه دائما في اساس الوصفه. نديروا قرصه تاع ملح، كيله تاع بيض، ومن بعد زدت عليها كيما شفتوني كيله قل زوج صباع تاع سكر. السكر ما نكتروش بزاف لخاطرش غادي نديروا لها طليه تاني بالسكر الواحد تاني، ايفيتي السكريات بالبزاف. دربنا مليح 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 هذوك دوك البيض وداك السكر تاني حتى يطلع لكم الخليط كما شفتوا في طريقه التحضير. ومن بعد بديت نزيد تاني في الزيت تاني تدريجيا. تاني الزيت نديرو كيله اللي بديت بها هي اللي غادي نكمل بها، كيله تاع الزيت تدريجيا، ما نديروش على دفعه واحده. وتاني ما ننسوش تاني الزاز تاع السيترون، دائما هذاك الزاز تاني من نديرو باش يعطينا بنه. واللي ما عندهاش الزاز تاع السيترون تنجم دير اي فاني ولا بات اغوم تكون متوفره عندها في الدار. واحد ما يزيركمش ليسونسيال تخرج النتيجه شابه، وتكون تاني الطورنو تاعنا تاني تكون شابه. المهم انا هادو المقادير اللي كانوا واجديني في الدار ليه درتها وخرجت لي شابه بزاف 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 بزاف. المهم خرجت لي حلوه كيما نتوما حلوين. من بعد هنايا زدت الفارينه، راني غربل فيها، وزدت 3 تاع لي ساشي تاع لا ليفور. 3 تاع لا ليفور باش تجيكم طالعه، لاخاطش على حساب الكميه. انتوما الا كان هذيك الكميه اللي درتها انايا تنجموا تقسموها على النص. كيما نقولوا انا درت هذيك الكيله كبيره، نتوما ديروا الكيله تكون صغيره، وتقسموا تاني الخميره. المهم زدت الفرينه. هنا الفرينه ما نكتروش بزاف باش ما تجيكمش العجينه قاصحه قاصحه بزاف بزاف، وما تجيكمش الطورنو تاعكم تجيكم تاني في الطياب تاني قاصحه. شوفوا القوام تاع العجينه يجيكم مطري. المهم تكون تتلاصق وما تتلاصقش في نفس الوقت، ما تكونش تلاصق في الصبع وتكون تاني طريه. جبت هنايا هذاك داك الساشي ولا اي حاجه تكون عندكم بلاستيك، ليسونسيال تكونوا تخدموا به في المطبخ تاعكم باش ديروا عليه العجينه ويكون نقي. وهنايا راني نطمح فيها بهذا الطابع قديم تاع بكري، ماشي من هادو تاع الجدد تاع دروك. المهم قلنا غادي نديرو طورنو تاع زمان وبحله جديده وبالمكونات اللي تكون في الدار. المهم هنايا طورنو ماشي غير طورنو وروح تاني تكون فيه لي زاستي. كي تبدو الاولى ضربوا بالباتير باش يطلع لكم هذاك الخليط الاول الرغوي واللي رغوي باش تحصلوا على عجينه تكون شابه. والفرينه تاني ما تكتروش بزاف بزاف باش ما تجيكمش قاصحه. الا بغيتوا الطورنو تاعكم تجي طريه ما ديروا فيها لا مايزينا لا حليب بودره لا والو. انا درتها غير بهذه الفرينه وهذو المكونات وجاتني طريه بزاف بزاف، جاتني شابه. قطعت هذا السنين الاول صاير راني وجدته كيما هكا بهذا الطابع، وراني باغيه ندير تاني السنين الزاوج تاني بطبق اخر. المهم قبل كي تبدو تعجنوا
دايما تحموا الكوشه تاعكم، الكوشه دايما تحموها راكم عارفين. المهم تاني كاينه عفسه تاني في الطورنو باش طيبوها. هنايا الطورنو ما تقووش عليها الغاز باش ما تجيكمش قاصحه وقاصحه، خاطش راكم عارفين راهي غير بالزيت هنايا. كيما راكم تشوفوا، شوفوا انايا اللون اللي ديته اللي طيبته به ما انحرقت لي ما والو، الوجه ما شعلتش عليه من الفوق. انتم تنقصوا الغاز تاعكم ديروا على 180 درجه، واللي ما عندهاش الفوخ تاع الكويزينيير تنجم دير غير تنجم طيبها في الكوشه هذيك تاع الكبيره تاع الخبز، بصح تنقصي على الغاز. المهم ما تقويش الغاز باش ما تجيكمش قاصحه، خاطر راكم عارفين النار تشرب العجين. ومن الفوق تاني ما تشعلوش عليها، تبالكم نتوما راهي في الطياب تبالكم راهي خضره من الفوق في الوجه، بصح هي غير اون فوا تخرجوها من الفوغ تاعكم غادي كي تشم الهواء تاع برا غادي تقصحكم هذيك الطبقه اللي من الفوق. شفتوا انايا النتيجه اللي عطاتها لي. نجو هنايا الكلاصاج راني باغيه ندير غير بهاد المكونات. درت الاولى 4 تاع مغارف تاع حليب، وزدت 4 مغارف تاع مزهر، وزدت ثاني 4 مغارف تاع زيت باش يجينا الكلاصاج طري وما يجيناش قاصح. شفتوا هذاك الزداج، هذا الكلاصاج انا صراحه راني ندير فيه كاع في الحلويات كيما هكا تاع طورنو ولا ما يكونش عندي شوكولاط ولا نجمو تاني نديروه في البسكوي من الفوق. زدت عليها عصره تاع ليم، شفتوا الليم باش يجيك البنه شباب. واستعملت هذا السكر غلاس، هذا السكر غلاس هذا الماجيك اللي تشريه وانتي كل ما تضربي فيه يبدا يعطيك اللون اللي راكي باغيته. كي تبغوا تشرو السكر هذا ماجيك، هذا ماشي كيما السكر الاخر اللي يكون غير ابيض. هما اللون تاعه كيما راكم تشوفوا فيه ابيض، بصح في الكتابه من الفوق تصيبوا يا اما وردي ولا ازرق ولا اللون اللي بغيتوه نتوما تشروه على حساب اللون تاع الساشي من الفوق. هو سحري عليه يسموه سوكر غلاس ماجيك، لا خاطرش يعطي اللون كل ما تبدي تخلطي فيه تخرج لك هذيك اللون اللي كي باغيته. المهم سايره راني كملت الكلاصاج تاعي، دروك غادي باقي لي غير باش الحبه هكا الحلويات تاعنا نطليها من الوجه. شوفوا كي يجي بريون يجي شباب يجي طري، ما يقصحناش الحبه ويزيد يعطيها طراوه على طراوه. ان شاء الله تكونوا فهمتوا الطريقه تاع التحضير وعجبكم الفيديو وعجبتكم الوصفه. وإلا عجبتكم هذا الطورنو تاعي ديروها تاني نتوما وسلكوا بها ريسانكم وروحوا بها عطله. هنا هاد الطليه نشفت بالخف ليه لخاطرش راه البرد درجه الحراره راكم عارفين راهي منخفضه بزاف. صاي هنايا دروك ما صدتش ما عنديش هذيك الحلوى تاع المعاش ولا الحلوى الفرميسل ولا كيما نتوما تبغوا تسموها. انا درت لها غير هذا الناكخي هذا، زوقت به من الفوق الوجه ليه كيما هكا عشوائي، وعطاتني تاني لمسه شابه، وعطاتني تاني وجه شباب وحبه خرجت لنا ما شاء الله. المهم الى عجبكم الفيديو ديروا لنا جيم، قلت لكم الجيم تاعكم يهمني باش يتبارطاج الفيديو والناس اخرين في ميزان حسناتكم. هذا هو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم. وشوفوا الحبه غادي نقسم لكم، جات طريه وشابه وبنينه، والله لا تستاهل. ما نعيا نوصف لكم فيها ماشي كيما من تجربوها. وكتبوا لي تاني التعليق مشجع في لي كومونتير باش نستمر في القناه، واعطوني رايكم يهمني بالبزاف. وما بقى لي غير نقول لكم عطله سعيده، ونتلاقوا في الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي. سلام. سلمت قلبي يا ربي لتصله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك من هو كان لتحمله. الذنب يثقل والعشق يحرق، فأين أمضي وحولي الوزر